بسم الله الرحمن الرحيم. نمعجن مع بعض كده الباب ده وانا رجاله ان شاء الله نكفيه من قشره واحده. المعجونه دي متقلبه طبعا، بطلنا السرعه نسبيا عشان نفهم اللي يحصل. الباغ بص، طول ما هي واقفه عموديه 90 كده زاويه 90، بص المعجون بيتشال تاني ازاي، وده المطلوب في اول قشره. بص الباغه مايله ترمي معجون، الباغه طول ما هي مايله كده انت بترمي معجون. لكن في اول قشره توقف الباغه وتجرد، تجرد المعجون. يعني ايه تجرد المعجون؟ يعني تخلي اول قشره ناعمه خفيفه كده. اهو بص الباغه واقفه ازاي، تشيل المعجون كده. انت بتدي المعجون او بتسمح للمعجون والصاج ان المعجون ينزل في المسام بتاعه الصاج، ويحصل التصاق جيد ما بين المعجون والصاج. بص هنا يا رجال ايه اللي هيحصل. ننزل ارمي معجون ماشي عادي مايل الباغه مفيش مشاكل، لكن لما نيجي نرجع عليها بقى بص اللي هيحصل. نص الباغه هيبقى فوق والنص التاني تحت، اهو زي ما احنا شايفين كده يا رجاله اهو. نجيب بردك من تحت كده اهو، القشره الاولانيه تبقى جرد كده اهوت ناعمه. بص ارمي ارمي ارمي، نجرد بقى عشان خاطر ايه؟ المعجون ينزل في المسام بتاعت الصاج، الخربشه اللي انت عملتها بالصنفره عشان يمسك كويس قوي. طيب بعد نفس القشره بقى هنعمل عمليه ايه؟ نرمي بقى المعجون، نعمل عمليه رمي بقى. احنا هنكفيه من هي القشره ده هنكفيها يا رجاله ان شاء الله على طول. انت عامل الباب بتاعك معمول سمكره كويس، والمعجونه بتاعتك حلوه ما بتهبطش ماشي. يعني علشان خاطر نعرف في معاجين بتكون كويسه وفي معاجين بتهبط، انت اختار معجونه كويسه ودي متوفره على فكره في السوق. بص بقى نفس القشره اهي هنرمي. بص هنرمي، بص البغه بتكون مايله ازاي، وايدك خفيفه عليها عشان تسمح لان المعجون يكون ايه، ليه يعني سمك كده هو وكتير عشان تعرف تصنفره. لان القشره دي انت مش هتمعجن تاني، انت هتصنفر على كده على طول خلاص. بص نرمي ميل البغه تكون مايله، البغه تكون مايله. بص بقى نيجي نطلع، بص ايه اللي هيحصل. نص البغه هيبقى فوق او تلتها فوق وتلتينها تحت عشان تظبط معاك. بس تعالى بقى تحت بقى، نيجي تحت، ارمي تحت، ارمي تحت. زي ما احنا شايفين بنوضح بس ايه القشره الاولانيه ال الرمي عامل ازاي. بص بص ايه اللي يحصل للرجاله. ايوه ارمي، اسحب كده تمام. احنا مبطئين السرعه نسبيا عشان نفهم الوضع ايه. بص في السحبه بقى نيجي نرجع، نص البغه يبقى فوق والنص التاني تحت، والبغه مايله. ليه؟ علشان خاطر ترمي المعجون. انت لو وقفت البغه زاويه 90 هتلاقي نفسك بتشيل المعجون اللي انت بتحطه تاني. ايوه البغه مايله كده اهو. انت تسمح ان المعجون دي حصوايه نشيلها عادي مفيش اي مشاكل. نيجي نسحب بردك الحصوايه موجوده لو مش شايلينها. اركن انت دي دلوقتي، نشيل الحصوايه اهيت. ارمي تاني مكان اللي شالته الحصوايه، ارمي مكانه. نقوم راجعين ساحبين المعجون. طبعا متقلب المعجون بتقلب بص تلت البغه فوق وتلتنا تحت تظبط معاك مهارتك انت برضو. المعجون متقلب بالمصلب بتاعه قبل ما تنزل بيه على الشغل. اوعى تغلط الغلطه الكبيره، تقلب المعجون والمصلب مع بعض على الباب او على الكبوت او اي حاجه. لازم تقلبهم بره الاول عشان لو نزل معجون لوحده على الكبوت او من غير مصلب، او مصلب نزل في المسام بتاعت الصاج يعمل مشكله كبيره. بس وتسحب كده خلاص، كده الباب جاهز للصنفره. ممكن تدي قشره ناعمه في قشره ناعمه في قشره ناعمه وتعمل معجونه ناعمه جدا وتصنفرها عادي، ولكن احنا بنقول ايه يعني مش مستاهله. يعني هي قشره واحده نفضها قشره كده هون وعلى طول. يعني دقيقتين ثلاثة المعجونة تشد معاك حسب النشرة الفنية، بيقول لك ب5 دقايق المعجونة تنشف وتصنفر. هتنزل معاك زي الحلاوة زي ما بيقولوا. هتبقى سهلة معاك في ساعتها، صنفر خلاص خلصت القصة كلها. وبطن على طول المعجونة معاك كويسة محترمة، ولا هتهبط ولا أي حاجة. مش لازم أخلي المعجونة تقعد باليومين والتلاتة على العربية وأجي بعد كده صنفرة يطلع عينيها في الصنفرة. هي هنا معايا جنب شغل زي دون كده امعجنه كده على قده كده تمام. معايا جنب كله بالشغل ده، امسك الباب معجنه وانزل الباب، اخش على الباب العادي امعجنه وانزله. يعني ده ياخد معاك كده، مش هياخد معاك وقت. فادي المعجون بتاعه انت اديته القشره يا دوبك الدقيقتين او ال5 دقايق ينشف، تقوم منزل البودره بتاعته دي على طول تخش على الباب اللي جنبه وهكذا. يا رب يكون حلو وفيديو حلو كده وعجبكم يا رجاله. قول رايك في التعليقات.
يا ريت انت عارف المعلومة غيرك مش عارفها، اعجاب على الفيديو، تعليق حلو يعني المحتوى رجالة بنحاول يحصل فايدة للي مش عارف المعلومة. فانت لما بتدوس اعجاب وتعليق انت بتساعد ان الفيديو يوصل لغيرك، تكون حسنة يعني عاملها. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.